هاتي هالتليفون. افتحيه. ايوه. شو رح تعملي؟ رد. ايه ولك كيف عم تقولي له هيك انت؟ اي شو؟ بدنا نجرجره. فرجيني. بس بدي افهم هيدا منين لميتيه؟ الله يخرب بيتك، بحياتي مش هيك هيك مع شاب. كفي؟